السلام البنات، السلام خواتاتي وصحاباتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ حنا هنايا الصباح عندنا الجو غزال اليوم. مهم راه كاين اليوم الصهد، ولكن المهم اللي بقى الشغل الصراحة يقضي في الصباح، لان في العشية صافي الواحد تيعكز شوية. انا كيف ما كتشوفوا هنايا راني فاقت، جمعت الدنيا، وهنايا جالسة كنمسح في الدخلة ديال الدار. المهم راه ما عنديش شي وساخ، غير هكا غبيبره وصافي. غادي البنات نبدل الديكور ديال الدخلة، وخليكم على فيديو ما تمشيو فين. هنا غادي نمسح بعدا شوية الدجاج، شوية هكا الغبرة نحيدها. و voilà البنات، خليكم معايا ما تمشيو فين. voilà البنات، كيف ما كتشوفوا راني مسحت الغبرة ودوزت l'aspirateur. هنا غادي نجمع الزريبيات اللي غادي نحيد، غادي نحيدهم حتى نصبنهم وعاد نخبيهم حتى نحتاجهم عاوتاني ونجبدهم، لانهم مازال مزيانين ومازال عاجبيني. غير بغيت هكا نبدل الدخلة ونبدل الشوفه ديال الدخلة وصافي. خليكم معايا البنات، غادي نشوفوا الديكور الاخر ومهم الشكل النهائي ديال الديكور كيفاش غيكون. voilà كيف ما كتشوفوا البنات، انا دوزت جفيفه خفيفة، ما عنديش الوسخ الصراحة، الدنيا نقية، غير بغيت هكا ندوز جفيفه وصافي باش تحيد الخمله. و voilà كيف ما كتشوفوا البنات، حيدت هذوك الزريبيات الخضيضرين حتى هما الصراحة عاجبيني، ماشي مازال غادي نستعملهم مرة اخرى ان شاء الله. حيدتهم. وهنايا درت الزريبيه ال gris. هنا البنات الديكور جديد غادي ندير فيه، غادي يكون ال gris مع هاد ال saumon. هذا صراحة كيجي زوين هاد اللون وكيعجبني بزاف انا هاد اللون، كيجي مع ال gris وكيجي زوين في الشوفه، كتجي الشوفه هاد او زوينة. voilà البنات كيف ما كتشوفوا. voilà البنات، نبدا لكم بالمراية. هنا هذه المراية خديتها simple وزوينه، كتجي هكا في الدخلة ديال الدار، كدار الصراحة في الصالون ولا في اي بلاصة. انا درتها في الدخلة، كتكبر الشوفه، كتكبر l'espace اللي راكو دايراها فيه ملي تتكون المراية. و en même temps اللي بغى يخرج ولا اللي بغى يدخل يشوف راسو. شفتوا البنات كي تجي الصراحة زوينة وهي simple وما غالياش هاد المراية البنات. وهنا هاد المرايات راهم كانوا عندي، كانوا نفس نصف في البلاصة نيت خليتهم فيها، كاينين فوق هاد la radiateur هذا. وهنا حطيت غير الشميعات باش نشعلهم هكا في الليل ولا المهم ملي تيكون الظلام. وهنايا voilà درت واحد سميتو vase مهم فيه الغرس، ودرت هاد الشميعات. والمخدات راه كانوا عندي البنات، هاد الهيدوره حتى هي كانت عندي. والله هنا هذا البنات راكم فايتين شايفين الدخلة الاولى ديال الدار، كنت حليتو ليكم وشفتوا شنو فيه. في غير الصبابط، المهم كنديروا فيه الصبابط وهكا السيكان الصغار وداكشي. هذا بلاكار لداخل البنات، ودرت فيه هاد المرايات الصراحة هما كيجيو زوينين وتيكبروا الدخلة ملي تتكون هكا الزجاج والمرايات راه كتجي الدخلة كتبان الدخلة كبيرة واخا هي غير صغيرة. وهنايا الطواليت حاشاكم، حتى هي راني مديكورياها بنفس الالوان، وتا هي دايرة فيها المرايات صغيورين، ما درتش مراية كبيرة، درت مرايات صغيورين كيجيو modernes وزوينين. دايرة ال tapis في ال saumon حتى هي، وفيها هذاك الجليج في ال gris بارد. و voilà البنات، قولوا لي كيفاش جاكم الديكور. انا صراحة عجبني وارتاحيت الصراحة ملي درت هذا اللون هذا. المهم كيعجبني انا هاد الالوان هادو، راهم جاو متناسقين مع الكوزينة كيف ما كيبان لكم. راه الكوزينة حتى هي عندي فيها ال gris، وصافي عندي البيض وال gris في التحت كله دابا في الدار كلها التحتانيه، وحتى الصالونات راهم فيهم ال gris حتى هما، وهذاك ال saumon صراحة كيجي زوين وكيجي هادي ومرتاح في العين، وحتى في الصراحة كتكون النفسية ديالك مرتاحة وسي ملي كتشوفي هاد الالوان هكا، الوان باردة وزوينه. والصراحة هكا tapis في ال couloir راه كينقص علينا حتى الشغل، وكينقص علينا الجفاف كل ساعة. هكا راه حنا كنحطوا صبابطنا في الدخلة وكنحيدوهم كيداروا direct في البلاكارات، وكتبقى الدنيا هكا نقية. النقا راه هو كلشي الصراحة البنات. انا راه كنحماق على النقا، شي حاجة سميتها النقا تتعجبني بزاف. و voilà كما كتشوفوا البنات راه نفس الالوان اللي كاينين في الصالون حتى هما. شفتوا؟ عطيوني رايكم البنات في ال commentaire، قولوا لي كي جاكم الديكور. انا عجبني الصراحة بزاف. و voilà البنات، كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وتكونوا استفدتوا منه شي حاجة واخا غير بسيطة. كنفعوا بعضياتنا الصراحة هكا في الديكور وفي الفيديوهات. ملي كنشوفوا فيديوهات ديال واحد اخر كنتعلموا منه، واخا غير 1% راه كتزاد فينا شي حاجة. المهم كنقول لكم شكرا لكم على الاشتراك ديالكم في القناة وعلى التفاعل ديالكم في القناة، والى عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع الحباب والصحاب باش تعمل الفائدة، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه، à la prochaine ان شاء الله.